كيف نعطي دالة، نصنع دالة لتعطينا نوع الخلية، نوع المكتوب داخل الخلية. الآن سوف نتحسس بنوع المكتوب داخل الخلية. هذه الخلية فيها فراغ، وهنا فيها رقم 1، وهنا فيها نص، فإذا هذا رقم وهذا نص. نلاحظ أن الدالة أعطتنا هذه فراغ، هذه قيمة، هذه تكست، هنا true، فإذا إنها حالة منطقية. أما هنا فإذا إنها خطأ، هنا إنها تاريخ، هنا إنها وقت. فإذا ما هو مكتوب في هذه الخانة نلاحظ إنها عبارة عن دالة تم برمجتها في A1 وA2 وA7 لكي تعرض لنا ما هو موجود في A7. لنلاحظ ما هو موجود ضمن هذه الأسطر، استخدمنا الحلقة التي تسمى Case Select Case التي تعالج الاحتمالات بأعداد كبيرة، فهي أفضل من الإف لأن الإف لها خصوصية وشروط. فإذا نقول أن application volatile هي لتفعيل القيمة، نفعل هذه الخاصية، ونقول أن A1 أي أن المتغير الذي هو A1 الذي يسجل من قبل المستخدم يفترض أنه خلية. ونقول عند التحديد إذا كان الذي محدد كيس، إذا كان متحقق هذا الكيس، يقول إن الخلية المحددة إذا كانت فارغة فإذا يجب أن تعطى هذه القيمة. فإذا نلاحظ أن هذا هو اسم الفانكشن، فانكشن يساوي كذا. إذا كانت الخلية المحددة من قبل المستخدم تساوي رقم فإذا تعطى هذه القيمة. إذا كانت تساوي نص تعطى القيمة. إذا كانت تساوي منطقية، رمز منطقي true أو false، تعطي قيمة هذا النص. إذا كانت خطأ تعطي هذا النص. وإذا كان الذي تم إدخاله في الخلية تاريخ نوعه يعطى هذا النص. أما في الحالة النهائية إذا كان الذي تم إدخاله يوجد فيه من ضمن محتواه النقطتان فإذا إنه توقيت. وبهذه الحالة انتهت السلكت الكيس وانتهت البرمجة. البرمجة جدا جميلة ومفيدة ولها عدة احتمالات من 4 6 7 احتمالات لعملية الإدخال. يرجى أن تكون مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.